مبروك يا عميد. الله يبارك فيك ايه يا صقر، جون واحد يا صقر بس النهارده. لا ده كويس قوي، ده كويس انت مضيع واحده يا صقر، يعني ما تضيعهاش ابدا الاولانيه دي. والله عشان اتزحلقت بس يا كابتن. اتزحلقت؟ انت بتاعت اتزحلقت ولا ما اتزحلقتش؟ هتهزر. معلش بس والله خليني طبعا خليني ارحب بكابتن مدحت بمناسبه ان انت اللي معاك المايك يا كابتن مجدي كالعاده. ماشي يا ابو حميد، مقبوله منك. ماشي. لا انت حبيبي، انت عارف يا كابتن مجدي، والله انت عارف ان انا بحبك انا عارف، وانا كمان بحبك جدا يا ابو حميد. انت عارف يا كابتن ان انا والله بحبك. ربنا يخليك، ربنا يخليك. ومتالق كالعاده يا ابو حميد في الحقيقه، حتى في الاوقات الصعبه اللي بتلعب فيها دايما عندك الروح القتاليه العاليه، وبتحاول انك تهدف. والنهارده ربنا وفقك ودايما المستوى الرائع ده يا ابو حميد. ربنا يخليك يا كابتن. والله يمكن الحمد لله يمكن الكابتن ايمن يقول ان انا يمكن بقالي شهر دلوقتي او داخل على حوالي 25 يوم بعيد خالص عن بعيد عن التمرينات وبعيد عن الماتشات. حتى انا اول 3 ماتشات في الدوري انا ما شاركتش خالص، ولكن يمكن النهارده ان انا اكون موجود الحمد لله. الاهم من الاداء والاهم من الجون ان انا النهارده قدرت الحمد لله ان انا حتى اطمن على نفسي، لان انا يمكن ما بقاليش الا 3 تمرينات او 4 تمرينات مع الفرقه بس من فتره طويله. اي نعم كنت بتمرن لوحدي، ولكن ان انا ادخل مع الفرقه وكده الحمد لله ده اللي يهمني. بس انت وحش اي وقت هنعوزك فيها هنلاقيك جاهز يا ابو حميد. الحمد لله. والله بص انا يعني مش عشان الكابتن ايمن قاعد ولا حاجه، يمكن والله يا راجل نتكلم معايا قبل الماتش وقال لي وجودك مع الفرقه وان المهم انك انت مع اللعيبه وكده، والماتشات دي بالذات الافريقيه بتبقى محتاجه الناس اللي هم الخبره اللي في الفرقه الكبار طبعا هم يكونوا متواجدين. والحمد لله والله يعني النهارده كابتن مجدي والله عايز اشكر اللعيبه كلها، كل اللعيبه يعني حتى فعلا ما لعبش، لان النهارده الاداء والروح اللي موجوده شكل جديد وشكل مختلف. احنا النهارده كاسبين 4 و5 وبتلاقي اللعيبه بتجري تجيب الكوره من جوه الجون عشان عايزه تجيب الجوان تاني. لحد الدقيقه 90 واحنا نفس الاداء ما اختلفش فعلا، الشكل ما اختلفش، اللعيبه لا ما فيش هزار جوه الملعب، كله بيأدي بجديه وكله بيأدي بروح وكل واحد منظم. يعني ما شفناش مثلا النهارده مثلا باك بيطلع يهاجم لا، في التزام وفي انضباط. ما فيش نشاز يا ابو حميد خالص. الحمد لله. يمكن الاستقرار ده اللي موجود يا رب ان شاء الله يفضل موجود. يمكن تمسكنا والكابتن ايمن عارف الكلام ده بالنسبه فيرا ان احنا حبينا ان احنا رغم المشكله اللي عنده ان احنا كلاعيبه كنا متمسكين بيه جدا، لان قد ايه حاسين ان الراجل ده بيحترم اللعيبه كلها، عامل شغل كويس، حابب ان يعمل حاجه كويسه. وده باين الحمد لله منعكس على اللعيبه كلها، اللي بيلعب زي اللي ما بيلعبش، اللي بره راجل بيتعامل مع الجميع كاخواته، بيحاول يجهز كل اللعيبه، ما بيحاولش يفرق بين لاعب اساسي ولاعب احتياطي، وده الحمد لله الروح اللي موجود. طب سبب الحضن بقى اللي رحت اديته له ايه؟ كان قايل لك هتجيب جون ولا ايه؟ نعم؟ الحضن اللي رحت اديته له بعد الهدف اللي جبته. لا بيقول له الحمد لله على السلامه. والله لا مش كده والله، لا هو رغم ان عيد الحب كان اول امبارح. ايوه انت يا كابتن ما سمعتش معلش. بقول لك بالرغم ان عيد الحب كان اول امبارح. لا يا رب المحبه تفضل موجوده دايما. والله هو راجل الحمد لله يمكن انا علقت بيه علاقه طيبه جدا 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 بغض النظر عن اي حاجه والله، لان هو شخصيه فعلا تتحب، شخصيه محترمه جدا جدا. يعني بيعرف ازاي يحترم اللي حواليه، وبيعرف ازاي يدي لكل واحد قدر وكل واحد احترام. وعلى فكره ده راي اللعيبه كلها. والله برضه انا عايز اقول حاجه يا كابتن احمد، انا عايز اشكرك لان انت فعلا بتأدي دورك ككابتن في هذا الفريق مع الكابتن عبد الواحد السيد، وعامل لهم روح مختلفه والتزام وانضباط ودعم، وقد ايه بتشجع اللعيبه وقد ايه بتساهم في الملعب ان انت تعرف تكسب فرقتك، وقد ايه شخصيه بجد بنفخر انها موجوده عندنا في نادي الزمالك. بتمنى لك دايما التوفيق ودايما الاصرار الرائع بتاعك وعزيمتك المميزه. حتى النهارده مراهنين عليك، كلنا متاكدين ان انت قادر تجيب جون، ما عندوش اي قناعه غير ان انت هتعرف تجيب جون في اي وقت. قد ايه انت انسان ناجح ومقنع، وبنتمنى لك فعلا التوفيق يا كابتن. ربنا يخليك يا كابتن، ربنا يخليك، ونتمنى ان شاء الله الفتره الجايه ان يكون نفس الشكل ونفس الاداء ونفس الانضباط كمان جوه الملعب. وخليني بقى كابتن دايما طالما قلت بقى كابتن الفرقه انا هديك كابتن الفرقه عشان هو ده انا لسه بطلب ايه من الكابتن مدحت تساله. عبد الواحد. اسال كابتن مجدي عبد الواحد. ربنا يخليه، هو معاك كابتن.